السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة. كنت كل كيفكم من مدي؟ الحمد لله حتى الأمور من مدي يا جماعة. يا جماعة سبور يا جماعة قال بالميز ما سبور بدك يعمل به. المهم بدك سبور يسوون على زونكم يا جماعة. الشيك نارو بيايس الشيك سعود يدي فوق ما اسمه مازي فوينكو وانقل لنا القرآن يا جماعة. كي قريب يعني alfa mo bangal alfa warenga bawi mo bangal القرآن بدي فوق بجوكوزو بس يمو دي فوق كيلا قريب ينين وان تردد كلماتنا ها بلاك ما اسمه مازي دي فوق شيك يعني بجوا مثل ما مبينين الشيك يعني وايد الشيك سعود يدي فوق اسمه مازي يعني جماعة بس يعني ايه جماعة ما بو يدي فوق مازنا اي صورة ما بو يدي فوق مازنا صورة باوينكي يعني شيك مثل ما مبينين منغو يدفع ما مازن أي صورة باوينكي بسم الله منغو صورة المجادلة ما مازن دفع يا جماعة. بسم الله الرحمن الرحيم. قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله والله يسمع تحركما إن الله سميع بصير. الذين يظاهرون منكم من نسائهم ما هن أمهاتهم إن أمهاتهم إلا اللائي ولدنهم وإنهم يقولون منكرا من القول وزورا وإن الله لعفو غفور. والذين يظاهرون من نسائهم ثم يعوذون لما قالوا فتحرير رقبة من قبل أن يتماسا ذلكم توعدون به والله بما تعملون خبير. فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين من قبل أن يتماسا فمن لم يستطع فإطعام 60 مسكينا ذلك لتؤمنون بالله ورسوله وذل حدود الله وللكافرين عذاب عليم. إلا الذين يحادون الله ورسوله كبتوا كما خبث الذين من قبلهم وقد أنزلنا آيات بينات وللكافرين عذاب عليم. يوم يبعثهم الله جميعا فينبئهم بما عملوا أحصاه الله ونسوه والله على كل شيء شهيد. ألم تر أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض ما يكون من نجوى 3 إلا هو رابعهم ولا 5 إلا هو سادسهم ولا أدنى من ذلك ولا أكثر إلا هو معه أينما كانوا ثم ينبئهم بما عملوا يوم القيامة إن الله بكل شيء عليم. ألم تر الذين نهوا عن النجوى ثم يعودون لما نهوا عنه ويتناجعون بالإثم والعدوان ومعصية الرسول وإذا جاءوك حيوك بما لم يحيك به الله ويقولون في أنفسهم لولا يعذبنا الله بما نقول حسبهم جهنم يصلونها فبئس المصير. صدق الله العظيم يا جماعة. ما اسمي شنجة هذه إذا فهم تماما بين شيخ سعودي يعني يا جماعة وين يوصل القرآن وين بيصل وين يوصل القرآن وين بيكسر يا جماعة الكل ما في مريم قطع سيدي. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. باي.